بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. صلوا على الحبيب المصطفى عليه أفضل صلاة وأزكى تسليم. أهلا وسهلا بكم حبيبات القلب. رجعت لكم بتكملة للوصفات وبعض الكواليس من يومي. بادئا ببدء أول مرة راح نهضر لكم على الزيت يخص التجميل من مطبخ لجاي. شوفوا، باش نحضركم نفسيا حبيت ندير لكم شويه ورود والشمعه، تعرفوا اختكم تعرف لها وتشتي تستيكيها. هاني نودتكم شويه جو رومانسي. هم بعد جينا نهضروا على زيت اوبنسيا. هذا الزيت اوبنسيا هو زيت نباتي تاع بذور التين الشوكي. بما اني مصفاره وقررت اني نولي بوغوزا ونريح البشره تاعي، هذا الزيت معروف بزاف بزاف في عالم التجميل، معروف بزاف، يصنعوا منه كريمات، يصنعوا منه العجب المعجب. هو اصلا اغلى زيت بين الزيوت النباتيه، اغلى زيت في العالم كامل، ماشي غير عندنا. ليه؟ خطر قنطار من هذا البذور باش يقدروا يديروا لتر واحد من هذا الزيت. شوفوا من الاخر البنات، عارفوا خاطيني طبلعيت وخاطيني كلش. اي من الاخر من اول استعمال تبان النتيجه. وقولوا جين جالس كيما قلت لكم في الحاله اللي راني فيها، خصكم راهي مصفاره وحيله تاع حاله ولي ساغن ولي غيد من الكوزينه. قررت شويه نعطيها لوجهي ذاك مسكين اللي راه حيلته حيله. ديروا قطرات من زيت اوبنسيا. شوفوا طريقه التطبيق، دوروا بشكل دائري وتابليكيوها في الليل البنات ترقدوا، والصباح اقلبوا لي بالاخبار. والله غني نتيجه مذهله من اول استعمال. ان شاء الله يا ربي باك نكون كفيت ووفيت ونحاول نفيدكم كيما راني نستفيد معكم. هيا بسم الله ندخلوا في الوصفات تاع اليوم. اول شيء نحضروا وصفه الكراميل والقهوه. عندنا نصف لتر حليب، عندنا ملعقه من نسكافيه او ملعقه تاع قهوه بريس نورمال. يا اخي تعرفوني ديما نحب نسهلها عليكم. ونحتاج لي قهوه نغمس فيها، ونحتاج نصف علبه بيمو او 8 حبات ولا 7 حبات، ونحتاج هذو لي بودوا غذو تاع السكر ولا لا لونغ دو شا. هم معروفين عنا احنا في الجزائر، نطيبوا نديروا بهم بزاف الحلويات. هذه دون فرن، فقط نطيبوا الفلان برك ونكبوه فوقها. اول شيء نغطس اصابع البسكوي هذا، اصابع البسكوي تاع السكر في القهوه، قهوه بريس ولا ملعقه من قهوه نسكافيه محلوله في الماء، ولا طلعوا قهوه بريس نورمال اللي ما يجيبوش نسكافيه للدار. نبللهم وندير طبقتين باش ما يجيش الفلون كامل هكذاك مياه، يجي من تحت البسكويت ومن فوقو الفلون. كي تعودي توكلي ما كيش توكلي في الهواء. توكلي في شويه بسكويت الداخل. انا ندير طبقتين هنا ونحضر طبقه ثانيه ونكبها من فوقو، يجي لذيذ جدا. ان شاء الله ليك لوي خليو لكم في التعليقات رايهم. شوفوا بعد ما ندير طبقتين شغل درت ثلث تاع ولا الربع تاع المول. وانا المول تاعي هذا يهز لي نصف لتر من الحليب. وهزيت زوج باكيات، عفوا وقيله 3 باسكو شريت هذوك الصغار تاع 2000 ولا 4000، ماشي تاع الامبورطاسيون هذاك الغالي. دوك هنا في نصف لتر حليب بندير كيس كراميل اللي يجي مرافق للفلان، فلان رابحه ولا اي فلان، اي فلان يجيكم معاه واسمو الكراميل. تحلوا الكراميل وديروا ملحقه قهوه سريعه الذوبان. هاي مش نسكافيه، حنا برك نسكافيه هذه ماكسويل ولا واش يقولوا لا. ماكسويل. ونفرغوا كيس فلان. هو كيس فلان درت انا تاع ربحه اللي يجي فيه لتر، انا درته في نصف لتر لانها تعتبر تحليه شويه حكمه روحها هكذا وتاع ضيف الله الله. بعد ما ضفت كلش نديها فوق النار حتى تفيض عادي كما يفيض الحليب ولا يفيض الفلان. بعد ما فاضت الفلان تاعنا هاني جبته هنا ونكسر فيه. انا درت 8 حبات، ديري 7 6 ما عندكش. يعني لا لك لا والو وليدات. انا ندير 8 حبات تاع البيمو، نحركهم شويه هكذا يشربوا شويه الحليب نجيب لبغا ميكسور، ولا تحبي ديريه في الطاس تاع العصير العادي. انا ما نحبش ندير في الطاس تاع العصير تاعي اون بلاستيك، كان خطره شويه طرطق لي من هذو الحوايج سخونين. تشك كيما نقولوا حنا، نرحيها كامل نهائيا 100%.
ومفرخه فوق لي بودواغ هذوك. لي بودواغ هذو مادامهم مشمخين مش راح يطلعوا، راح يبقاو في اسفل التحليه تاعنا. نتحصلوا للتحليه بطعم القهوه والكراميل ولا في الاحلام. على بالي تجربوها هي الفحلية تاوعي يا حبيبات قلبي، وتخليو لي رايكم. هنا نحيت شويه دوك القطع، حبيت نديرو صافي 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 كي الكريمه. طاحوا حبيت قطع بيمو مترحوش مليح نحيتهم. حبيت الكاطو يجي من الاسفل والطبقه الفوقانيه اكل كريمه، للاسف ما قسمتهاش معكم حبيباتي. تعرفوا كي يجيو ضياف مع الوليد والهرج تاع الوليد والله ما تنسي التليفون خلاص. هنا غلفتها في الاسفل بالالومنيوم باش ما يسيحليش، لانه تاعي يتحل من الجنب المول تاعي. وهنا بعد ما جمدت معنا وبردت مليح. انا كانت بيتت في الفريجيدير، وجدتها قبل ما يجيو الضيوف بليله. ديموليتها هنا، حطيتها في الصحن وغطيت لها الوجه تاعها كامل بالكاوكاو. حبت تجيني هكذا طبق مكسرات كراميل، وما لقيتش الكراميل هنا. بعد ما درت شوفوا كي راه يترعد يترعد يا مولاي، شوفوا كي راه يترعد الفلوم ما شاء الله. رحت ذوبت هنا عندي حبيت كابريز، درت لهم شويه حليب وذوبتهم تا واحد الكراميل. يسخف برك ليسونسيال تفكري وخلاص وتسلكي الحاله. كنت تاكله عندي كيس اخر تاع كراميل وما لقيتوش، يمون طلع ليها وقع الحس. هكذا درت خطوط الكراميل فوق حبة الموز. درت حبة تاع موز فقط، ما قدرتش نحطها هكذاك فرطاسة. وهذه التحلية اللي شفناها مع بعضنا كيف كيف الرائعة اللذيذة جدا. تحية كبيرة لبنات مجموعتي الغالية الحبيبات قلبي اللي طبقوا حتى مشتركاتي هنا في اليوتيوب، اللي حقوا طبقوا وكتبوا لي بلي انا طبقنا الوصفة ورائعة، وهي فعلا رائعة بسيطة جدا. بسيطة، لكن بساطتها هي اللي مخليتها ما فيهاش مكونات بزاف، هي اللي مخليتها بنينة. هذه ما نهضر لكمش، هذه والله غتسخف برك. شنو هنا للاسف ما قسمتهاش. ونعرفوا البنان يمشي بزاف مع الكراميل ويعطيها اللمسه هكذا والسحر في الذوق، مع انها الوصفه كيما شفتوها فلون كراميل نسكافيه ما فيها والو. هاني راح ابدي عليها المزيه شبعتها تصور، لاني في النهايه ما صورتهاش كي تقطعت. فوالا هذو مع تحليتين تاع السهرة تاعنا. مازالو نكملوا لين تخونش معنا. وشاركتكم فقط بعض اللقطات من تحضير طاولة العشاء. كون درت شخشوخة. وفي نهاية الفيديو ما تنساوش تشوفوا الكوزينة كيف راهي. ديما تقولي ليه ام الجي ما تصورناش بعدا، زعما صورت شويه لحتى ما يعرف لا فيسيل، ومن بعد عافيه ليالي نحيت عليها سوبريميس. خليت لكم لقطات من الكوزينه وهي مرونه فقط، مع اني ما خليهاش تتراكم عليا اللي طيح نغسلها. على هذيك نطيب العجب ونطيب واش نحب. دي فوا سي نورمال نخليها تعود حيلتها حيلها. في اغلب الاحيان اللي طيح نغسلها نقص على روحي ونلحق نوجد لا فيديو تاعي نديرو المونتاج، سينو نقعد في الكوزينه 24 ل 24 ساعه. هنا فقط لقطات من تحضير طاولة العشاء. قلت لكم كون درت شخشوخة. هاد المرة شخشوخة هذه ماشي المشرية اللي تتباع في الديار تاع كيما نقولوا يخدموها باليد. هنا حسيتها كي شغل عجنت وما جاتنيش كل حبة وحدها، لكن في النهاية جا الذوق تاعها رائع خيال. حطيت صحن سلطة والقارورة تاع اللبن وحبيت تاع برتقال عادي. نحيت لكم في الفلفل الحار في الشخشوخه اللي حقرتها وقلت جيت ملقزه وجيت ما عجبتنيش هكذا. والله غادي تتسخف الذوق روعه. درتها بنفس وصفه الشخشوخه اللي مديرتها لكم في القناه، لاني الوصفه مديره معاكم شخشوخه الفرن مديرتها معاكم هنا. فقط حبيت نشارككم بعض اللقطات. البنات اللي يحبوا يقعدوا معايا اكبر وقت ممكن وتابعوا الفيديو حتى النهايه وتشوفوا سحر بيضاء وتعرفوا باللي نقص عليا ما نخليهاش بزاف. بصح
هكذا كنت تحربط الحيله. غسلت كلش في الليل باش باذن الرحمن نكمل المونتاج. هاني دوك ندير في المونتاج كي راني نهدر بعد ما خلصت ونظفت، بصح صورت لكم قبلها. هكذا حبيبتي، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه. في لقاء الغد باذن الله. ما تضحكوش، هيا تفرجوا.